السلام عليكم. مثل ما تعودتوا علي، بتفتحوا فيديو الي بتضحكوا شوي، بتسكروا، بتحطوا comment، بتطلعوا. بس هذا الفيديو غير كل الفيديوهات. هذا الفيديو طلعت حبيت اقول فيه كم كلمة. حبيت اقول انه ما في داعي للقتل، ما في داعي نقتل بعض باسم الدين ولا باسم الجيش الحر ولا باسم الجيش النظامي، وما في داعي لهالشي كله. مع انك رغم كل هاد مو معروف مين معنا ومين ضدنا، يعني بس عم نقتل بعض. ما راح غير على الاولاد اللي عم تموت، اللي مو معروف ايش ذنبه. والقتل والحكي الفاضي كله ما بينفع، دعاءنا لهم هو اللي بينفع. لا تنسوهم بالدعاء، لانه اي شخص عم يشوف اللي عم يصير بحلب عم يبكي، لانه مو طالع بايده شي. لانه ايش مستني من امي ما صحي ضميرها على غزة، بدك اياه يصحى ضميرها على حلب؟ والله أمة عربية ساقطة. ولا تحسبن الله غافلا عما يفعله الظالمون.